كيف صار الجرح؟ منيح انك اجيتي، كنت بدي ابعت حدا لعندك على البيت. هذا هو العقد يلي وقعتيه مشان الشغل، وأنا هلأ وقعت لك على طلب استقالتك. فيك تتركي الشغل وقت اللي بدك. وكمان هي إجرة الأيام اللي اشتغلتيها، رح أدفع لك إياهم كلهم. وهي كمان مستندات بيت ستك. كانت من قبل إلك ورح تضل إلك. إيه صح، أنا دورت لك على شغل بمكان تاني مشان تشتغلي. وهي رسالة توصية خديها معك. بالتوفيق. فيك تروحي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.